المتحدث الثاني في هذه الجلسة صاحب الفضيلة الشيخ أسعد أعظمي بن محمد أنصاري بن عبد العلي، وهو من منسوبي الجامعة السلفية في الهند، حاصل على درجة الماجستير في الدعوة والدراسات الإسلامية وشهادة الماجستير في الأدب العربي. لديه عدد من الإنجازات باللغة العربية وأيضا كذلك باللغة الأردية، وأورد عددا من هذه الكتب التي قدمها، وله عدد من العضويات في الهيئات العالمية والاستشارية، ويرأس تحرير مجلة الخريجين خريج الجامعات السعودية في الهند. سيحدثنا صاحب الفضيلة الشيخ أسعد عن الاعتصام بالكتاب والسنة وجهود جماعة أهل الحديث في الهند في هذا المضمار، فليتفضل مشكورا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فضيلة رئيس هذه الجلسة، أصحاب الفضيلة العلماء والمفتين والضيوف الأكارم، أيها الحفل الحضور، موضوع ورقة الاعتصام بالكتاب والسنة وجهود جماعة أهل الحديث في الهند في هذا المضمار. بعد شكر الله عز وجل، أقدم الشكر والامتنان إلى مقام خادم الحرمين الشريفين الملك سلمان بن عبد العزيز على موافقته لهذا المؤتمر العظيم، المؤتمر المبارك، وإلى ولي عهده الأمين صاحب السمو الملكي الأمير محمد بن سلمان أيده الله على متابعته ورعايته لهذا المؤتمر. كما أقدم الشكر والامتنان إلى معالي وزير الشؤون الإسلامية وإلى فضيلة وكيل الوزارة، فجزاكم الله جميعا على هذا الاهتمام والعناية. أيها الإخوة، إن الله تعالى قد أسبغ علينا نعما كثيرة، وهذه النعم وأعلى هذه النعم نعمة الإسلام. والإسلام ما هو؟ الإسلام هو ذلك الوحي الإلهي الذي أكرم الله به عبده ورسوله محمدا صلوات الله وسلامه عليه. وتعرفون أن الوحي ينقسم إلى وحي مطلوب ووحي غير مطلوب. فالوحي المطلوب هو القرآن، والوحي غير المطلوب السنة النبوية الشريفة. فالإسلام عبارة عن كتاب الله وسنة رسول الله صلى الله عليه وسلم، فهما مصدران أساسيان للإسلام، والأخذ بهما معا واتباعهما معا هو الأخذ بالإسلام. والإنسان لا خيار له فيما يقضي به القرآن أو تقضي به السنة. جاء كل ذلك مصرحا في القرآن الكريم وسنة النبي العظيم. فذكرت هنا آيات عديدة في هذا الموضوع، فمن هذه الآيات ما جاء فيها حصر الطاعة في المصدرين مع عطف أحدهما على الآخر، أطيعوا الله وأطيعوا الرسول. وهناك آيات تصرح بأن العبد لا يبقى له خيار بعد صدور قضاء القرآن أو قضاء السنة. وهناك آيات قرآنية عديدة تخص السنة بالذكر وتقرر
أن الاحتكام إلى الرسول في القضايا المختلفة لا بد منه، وبدونه لا يكون هناك إيمان ولا إسلام. والقرآن صرح أيضا بأن طاعة الرسول طاعة لله واتباعه حب لله. وكذلك ذكرت الأحاديث الشريفة المتعلقة بهذا الموضوع، ومن هذه الأحاديث ما تؤكد على ضرورة الالتزام بكتاب الله وسنة رسول الله صلى الله عليه وسلم، ومنها ما تحذر عن التفريق بينهما بالأخذ بالقرآن والاستغناء عن السنة، ومنها ما تقصر النجاة ودخول الجنة في اتباع السنة، ومنها ما توجه إلى الاعتصام بها عند التفرق والاختلاف وشيوع الفتن. وبعد ذكر الأحاديث الشريفة بعد الآيات القرآنية تطرقت إلى الوضع الذي تدرج إليه المسلمون بعد القرون المفضلة، فكان أثر أئمة الحديث غالبا إلى القرن الثاني، والعامة يتمسكون بمذهبهم، ثم اختلط معه التقليد في القرنين الثالث والرابع، ولكنه لم يكن تقليدا جامدا بل طابعه التتلمذ والتدريس، وكان فيهم احترام لا عصبية. ثم بدأ العلم ينتقص، والعامة يتكاسلون عن حفظ الحديث وضبطه والعمل بآراء الكبار واجتهادهم، يزداد يوما بعد يوم إلى أن عم التقليد في أواخر القرن الرابع، فظهرت آثار الجمود والتعصب شيئا فشيئا. ثم ذكرت هنا أقوال الإمام ابن أبي العز الحنفي وأقوال ابن القيم رحمه الله في هذا الخصوص. وقد وصل التناحر بين المذاهب الفقهية إلى المساجد والمدارس والصلوات، فجعلوا في مساجد العواصم الكبرى محاريب 4، حتى في بيت الله الحرام بمكة المكرمة الذي هو رمز للتوحيد وقبلة للمسلمين، القبلة الموحدة، كانت هذه المقامات قائمة منذ قرون عديدة في بيت الله الحرام حتى أبطلها الدولة السعودية جزاها الله خيرا. ومصداقا لقوله عليه الصلاة والسلام: لا تزال طائفة من أمتي ظاهرين على الحق لا يضرهم من خذلهم حتى يأتي أمر الله وهم كذلك. قام العلماء الربانيون في كل عصر ومصر بدورهم في الإصلاح والتغيير والنكير على الطائفة المذهبية والتعصب المقيت، منهم الحافظ ابن عبد البر وابن حزم وعز الدين ابن عبد السلام وابن دقيق العيد وشيخ الإسلام ابن تيمية وابن كثير وابن القيم والذهبي والشيخ محمد بن عبد الوهاب والشوكاني وولي الله الدهلبي والأمير الصنعاني ومحمد بن إبراهيم الوزير والنواب صديق حسن خان والفلاني وغيرهم رحمهم الله. وكان وضع الطائفية المذهبية في شبه القارة الهندية في أسوأ ما يتصور، فوفق الله علماء أهل الحديث لبذل جهود مشكورة في الإصلاح والعودة بالأمة إلى الكتاب والسنة ونبذ التقليد الأعمى. ثم قدمت التعريف بأهل الحديث في الهند، وذكرت خاصة نقلت من الموسوعة الميسرة في الأديان والمذاهب والأحزاب المعاصرة التي نشرها الندوة العالمية للشباب الإسلامي في المملكة العربية السعودية. وكذلك هناك بعض الناس يظنون أن جماعة أهل الحديث هي جماعة حديثة أو طائفة حديثة، لكن الأمر ليس كذلك.
يقول شيخ الإسلام ابن تيمية رحمه الله إن أهل الحديث أعظم الناس بحثا عن أقوال النبي صلى الله عليه وسلم وطلبا لعلمها وأرغب الناس في اتباعها. ويقول أيضا: ونحن لا نعني بأهل الحديث المقتصرين على سماعه أو كتابته أو روايته، بل نعني بهم كل من كان أحق بحفظه ومعرفته وفهمه ظاهرا وباطنا واتباعه باطنا وظاهرا، وكذلك أهل القرآن. وللاطلاع على أقواله المتنوعة الكثيرة في أهل الحديث وأقوال غيره من العلماء يمكن مراجعة كتاب شرف أصحاب الحديث للخطيب البغدادي، وكتاب حركة الانطلاق الفكري وجهود الشاه ولي الله الدهلوي للشيخ محمد إسماعيل السلفي رحمه الله، ومكانة أهل الحديث ومآثرهم وآثارهم الحميدة في الدين للشيخ ربيع بن هادي المدخلي حفظه الله. ثم تطرقت بالتفصيل إلى جهود أهل الحديث في العودة بالأمة إلى الكتاب والسنة. كان الجمود والتعصب المذهبي بلغ أوجه في شبه القارة الهندية، وبسبب ابتعاد المسلمين عن المنهل الصافي للإسلام كتاب الله وسنة رسول الله صلى الله عليه وسلم دخلت فيهم البدع والشركيات، وتسربت فيهم العقائد الفاسدة والتقاليد البالية، واختلفت معالم التوحيد والسنة، فهب علماء أهل الحديث حاملوا راية التوحيد والسنة لأداء واجبهم نحو الدين والأمة، وشمروا عن ساعد الجد للإصلاح والتغيير. ثم نقلت بعض النصوص عن العلماء، وكذلك في الأخير ذكرت أن عددا من العلماء الكبار سجلوا اعترافهم وتنويههم بجهود جماعة أهل الحديث في مختلف الميادين الدينية والعلمية، وخاصة في خدمة السنة النبوية عملا ودعوة وتحقيقا وتصنيفا وتدريسا. منهم الشيخ عبد العزيز الخولي في مفتاح السنة، والسيد رشيد رضا في مقدمة مفتاح كنوز السنة، والعلامة محمد منير الدمشقي، ومحدث المدينة المنورة الشيخ حماد بن محمد الأنصاري في تقديمه على جهود مخلصة في خدمة السنة المطهرة للفريوائي، وغيرهم من العلماء. ثم نقلت عن بعضهم بعض النصوص. وفي الختام، من كل ما سبق تقرر من قبل، وهو متقرر من قبل، أن الاعتصام بالكتاب والسنة هو أصل الدين ولب الإيمان، وبه نجاة الإنسان، وهو الأصل الذي لا يختلف فيه اثنان. ولكن بمرور الزمن وفتور العزائم ابتعدت الأمة إلا من حفظ الله عن المنهل الصافي للدين، ورضيت بالمحاكاة والتقليد، وتفرقت شيعا وأحزابا، كل اكتفى بمذهب معين ينظر فيه ويعول عليه ويتعصب له، ويبذل كل ما أوتي من قوة في نصرته. وقد حفظ الله طائفة من الأمة من هذه الانحرافات والضلالات، فظلت متمسكة بالدين الخالص والإسلام الصافي، داعية إليه مدافعة عنه. وأهل الحديث في شبه القارة الهندية ينتسبون إلى هذه الطائفة الناجية بإذن الله، ويتمسكون بالكتاب والسنة قولا وعملا ودعوة، وقد بذلوا ولا يزالون يبذلون جهودا مشكورة في سبيل الدين الخالص، وهي جهود متنوعة متواصلة رزقت بالنجاح والقبول والانتشار، ينظر إليها العلماء الربانيون من مشارق الأرض ومغاربها بنظر التقدير والإحسان. جزاكم الله خيرا وأحسن الجزاء، ونسأل الله تعالى أن يتقبل هذه الجهود ويوفق القائمين على هذه الجهود بالمرور والاستمرار. والله تعالى نسأل أن يحفظ هذه الأمة من الشرور والفتن. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله. شكر الله لكم صاحب الفضيلة الشيخ أسعد أعظمي على هذه الورقة
التي بينتم فيها نعمة الإسلام وبينتم وجوب تعظيم الكتاب والسنة، مستدلين على ذلك بالآيات والأحاديث، وأيضا عرجتم على وجوب احترام العلماء وفهمهم للاختلاف وموقفهم من التقليد والتعصب المذموم وأقوال العلماء في ذلك. وما بينتم أيضا أن دور العلماء المصلحين استمر عبر التاريخ الإسلامي في محاربة هذا التقليد المذموم وكذلك التعصب المذموم. وبينتم بعد ذلك التعريف بأهل الحديث في الهند وجهودهم في الدعوة للاعتصام بالكتاب والسنة، فشكر الله لكم.